وحنا يبعثوا لنا في les décisions راهم هنا باللي les joueurs مسالين 2012 2013 2014، لموهم الكل في 2013 2014. Alors حنا عندنا وثائق باللي les joueurs مسالين من 2010، parce que من نادي نهار اللي باع الشركة في 2012، على بالكم الكل باللي كانت مسالة ب 10 ملاير، و les joueurs يسالوا من 2010. سي محمد، joueur يسال 2010 و 2011 و 2012 و 2013 و 2014، وانت 5 سنين ما نقصت حتى نقطة l'USMA وما طيحتهاش كما يقول القانون اللي راك تهضر عليه، وزدت بقيت تمدلها في les licences. على جي اليوم الزعيم وزطشي ومدور تحبوا تقلبوهم هما اللي دايرين مشاكل. انا مش نحامي على زطشي ولا مدور، انا نهضر الحق. زطشي ومدور نهار اللي بعثوا لي قلت لهم انتم لازم تستقيلوا، خدرتها لهم. اليوم خاطيين خاطيين، انا je suis correct، انا فهمت القانون، رحت خلصت لفرنسا، وهذا يخدم باريس سان جيرمان جابوا لي، c'est pas n'importe lequel، c'est un bureau en Angleterre اللي directement مع la FIFA aussi. ما عرفتش هضرت مع واحد وراني حاطو اليوم les conseillers de l'USMA. ونزيد نقول لكم الانصار يعرفوا، كون درك يابليكيو ويروحوا يمكروا فينا ونحيو منهم ثلاثة ستة نقاط، نعملوا طعن ونرجعوا النقاط تاعنا. ولو كان ما ينحيو الناس اللي par exemple les licences، نروحوا نطعنوا في 5 دقائق يعطيونا، ولكن يعاقب الفريق الوطني. مش انا اللي درت، انا بالي من هذا الوطن. وقال لك l'article تاع la FIFA واش قال لك؟ Nous ne devons pas être impliqués dans un conflit qui ne nous regarde pas. اليوم كاين l'USMA عندنا فيها زوج شركات، وهذا هي اللي حاب سي بوحنيكه يفهمها.